365 فصل، السنة 365 يوم وأربع فصول. السنة 365 فصل وأربع. اخ اخ. سلامتك يا بابا من الأخ. شو وجعك؟ قل لي لشوف. بابا بدي أسألك، أنت ليش هاملني؟ كل رفقاتي أهليهم بدرسوهم إلا أنا. بكرة إذا طلعت نتائجي مو منيحة وطلعت الطشة مو بتحط الحق علي؟ معك حق، تفضل ارتاح. هات لشوف شو عم تدرس. الفصول والأشهر والأسابيع والأيام. بسيطة هي يا أبي، اسمع لفهمك. السنة 4 فصول و365 يوم و12 شهر، والشهر 30 يوم، واليوم 24 ساعة. عيدوا لشوف. السنة ايه؟ 384 يوم. الله لا يعطيك عافية، ركز معي. السنة 365 يوم و4 فصول، الفصل 4 أشهر. ايه. يعني السنة 12 شهر، الشهر 30 يوم، اليوم 24 ساعة، والأسبوع بابا 7 أيام. طيب عد لي إياها لشو. السنة 365 فصل و4 أيام، والشهر أربع فصول. أخ من الأول. السنة 4 فصول و365 يوم، 12 شهر، الشهر 30 يوم، اليوم 24 ساعة، الأسبوع 7 أيام. عيدها من الأول بابا حبيبي. حاضر، بس معك بلش من الأسبوع؟ بلش من الأسبوع. الأسبوع 365 فصل. لحظة شوي، قرب بابا لقلك. من الأول. السنة 365 يوم، 12 شهر، 4 فصول، الفصل 4 أشهر، الشهر 30 يوم، اليوم 24 ساعة، والأسبوع 7 أيام. حفظتهم بابا؟ ايه بابا. يلا حبيبي من الأول، هات لشوف. السنة ايه. 7 فصول و365 أسبوع و480 يوم. نرجع من الأول. عدد أيام السنة 365 يوم، عدد فصول السنة 4 فصول، عدد أيام الشهر 30 يوم. عيدهم لشوف. عدد أيام السنة 30 يوم، عدد الفصول 365، وعدد أيام الشهر 4 فصول. أبي، أنت بحياتك سمعت شي أب عم يقول له لابنه ارسوب بابا؟ أنا شخصياً على مسؤوليتي عم أقول لك ارسوب، قد ما فيك جيب لي صفار وضعيفات، بس لا تجلطني، لا تقول لي علمني. خلص أبي هدي بالك، أنا بعلمه العب. روق روق أبو مشهور، الشغلة مو مستاهلة، ما بدها تعصيب كل هالقد. يا بابا يا بابا اهدى، ما بيصير هيك، ما حدا بيعلم الثاني بالقسوة. شو شاطرة بالتنظير وطق الحنك أنت الثانية، يا أم مشهور يا أم مشهور. بتعرفي أنا بهالدنيا كلها، بتعرفي لمين بحسد؟ مين؟ الدببة. يوه الدببة ليش؟ لأنه عندهم سبات شتوي، يعني بيناموا لهم بالشتاء 6 7 أشهر وبعدين بيروحوا لشغلهم. نحن البني آدمين بلا سبات، شو مشتهي يكون عندي سبات شتوي. أبي العينتين حافظ درسه، بدك منه شيء ثاني؟ شلون حفظه؟ مستحيل. شفت شلون ظالمه؟ لو بتطول بالك عليه كان حفظ من زمان. لك شو بدك تجنني انت ولازمك؟ 17000 مرة معلمك اياهم وما حفظته، شلون حفظتهم هلا؟ بابا عقلي بيطبق على عقل مشهور. ها هات سمع لي اياهم لشوف. السنة 4 فصول، والسنة 365 يوم، وكل فصل فيه 4 أشهر، والشهر 30 يوم، والأسبوع 7 أيام، واليوم 24 ساعة. الله أكبر. لك شو هذا؟ بدكم تشلشوني انتم، صح؟ بابا مشهور سمع له اياهم مرة ثانية، هلكت انا. اتكرم عينك ابي، اتكرم عينك. هلا بنعيدهم مرة ثانية. ورق الشدة كم نوع؟ 4 أنواع، بستوني وسباتي وكبة وديناري. ممتاز، هدول الأربعة فصول السنة. طيب 6 باكيتات وينستون وباكيت ملبورو قد ايه كنت تبيعون؟ إذا قلنا باكيت الوينستون ب50، 6 ب50 بيطلعوا 300، معناتها 6 باكيتات الوينستون 300، وباكيت المالبورو ب65، معناتها 365 ليرة محصلتهم. هدول هن عدد أيام السنة. وثلاث علب تشيكليس قد ايه كنت تبيعون؟ الوحدة ب10، 3 ب30. هدول عدد أيام الشهر. ولما كنت تشتغل على الميكرو السائق ما كان يعطيك أسبوعية؟ بلا. حلو، وأسبوعيتك كل قديش كنت تاخذها؟ بالجمعة، يعني كل 7 أيام. هذا هو الأسبوع، 7 أيام. طيب إذا طلعوا معك 6 ركاب على سيرفيس صحنايا قد ايه بتاخذ منهم؟ إذا قلنا الراكب ب4 ليرات، ال6 ركاب فيها ب24 ليرة. وهدول عدد ساعات النهار، في داعي عيدهم ولا لا؟ لا لا لا، كرشتهم كرش مثل انجراف التربة. بكره ما راح علمه اياهم ليزر الا اذا اعطاني 100 ليرة. يعطيك العافية، هذا جوي.